سيداتي انساتي سادتي اعزائي واحبتي، مرحبا فيكم. سلسلة جديدة. بتسالوني بتسحب على City Skyline وما ادري Tropico؟ لا لا، ما بسحب عليهم، كلهم شغالين ان شاء الله، بيكون في نفس الوقت موجودين، ما عليكم. ما راح نسحب على اي حد فيهم، كلهم، بس كل واحد بيكون له يوم ويوم ان شاء الله. اليوم يوم Zoo Tycoon. Zoo Tycoon. زين، let's do، خلينا نسوي لنا حديقة أول شيء، شو رأيكم؟ هاي شو؟ أرازاغوغوتي حيوانات. هاي شو؟ cute، شكله تيس، مو بتيس؟ لا مو بتيس، تيس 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 antelopes. هاي اللي ياكل النمل صح؟ لا لا، هاي الغزلان. اوه بوب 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 بوب، الغزال العربي. يا حبيبي، هل ياكلون النمل؟ هايل هايل هايل، اسمهم anteaters، اكلين النمل. اوه شيء دببه يا حبيبي يا حبيبي. زين يا جماعة الخير، قبل الدي جي استوت صح، قبل لا نبدا نبني، لا تنسوا اذا ما كنت مشترك في القناة تشترك، لازم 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 تشترك، لان دائما في جديد وكل يوم في حلقة جديدة ولعبه جديدة. ها caimans، caimans او تمساح، هذا الشمبانزي، القردة، انواع القردة. شو احط اول شيء؟ فيلة، cockatoos، cockatoos، ببغاء، زرافات، فيلة، انواع الجاكور، الفهد، كنغرو، large، شو emerald tree boa، ثعابين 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 ثعابين. okay، الكسلان هذا اظني الكسلان. هي اسود. يا حبيبي قسم بالله ان الشيء هني مجموعة حيوانات لا تنتهي. انا السلسلة ما ناوي اسويها طويلة الصراحة، يعني سلسلة قصيرة لطيفة خفيفة. بس اول شيء بحطيه طبعا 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 الغزال العربي. ما عندي كم انا؟ 25,000 عندي. لحظة، كم عندي فلوس؟ ليش infinity؟ هذا challenge، انا داش challenge، المفروض يكون كان كاتبين 25,000 عندي، المفروض ما يكون عندي أكثر من 25,000. مو بعدل، مو بعدل. خلاص بنروح وياه، بنروح وياه عيل، دام ما عندنا ميزانية. Exhibit. Okay لحظة، الحين لازم ابني مكان اللي ببني فيه الحيوانات. هذا منو؟ وين الغزلان؟ نبي مكان حق غزلان، نبي مكان حق غزلان، مكان حق غزلان. لحظة، شو كان اسميهم الغزلان يا جماعة؟ والله نسيت، نسيت. لحظة، الحيوانات وين صاروا؟ Space build zoo. Okay ببني zoo. انا كنت ابغى غزلان. هاي حق الكنغرو، زرافات، اسود، ان اكلين نمل وهالخرابيط، antelopes هاي لهم. زين انا okay لازم اكسب نجوم. عجيب عجيب. زين ها خلينا نحط الحديقة، بما اني انا الحين الغزلان. لا الحديقة اذا حطيت في البداية في الوسط ابى اسوي مطعم على الاقل، اساس يكون مشبوك، لان انا شفت طريقة اللعبة. خلينا نحط هاي هني. Okay الحين كيف اسوي درب؟ Please add attraction to content. انزين حيوانات، نتبنى حيوان جديد، غزلان، غزال العربي، الغزال العربي الاصيل. عندنا destiny. شوفوا محلاهم محلاهم، عندي ظبيان صغار. شوفوا البيج ب7000، هذا 18,000. ليش هذا؟ Okay هذا اصله عربي يقول، ونحصلونه في الصحراء. Okay لازم يكون على الاقل 4 على اساس ما يحس بالوحدة. Okay بناخذ واحد. وليش ما عندي غيره؟ ولا لازم يكونون اعمار مختلفة؟ اثنين. okay عيل بناخذ اليسيا. هل ناخذ اليسيا؟ لا ناخذ، نبغى اثنين كبار عيل، اثنين كبار. Adopt. ال exhibit full خلاص حصلت 2 stars. Okay space continue. انزين صبر، الحين نحن لازم اسوي الدرب حقهم. كيف اسوي الشارع الحين؟ ممكن connect. Okay connected، nice. خلنا نزدح، خلنا نشوفهم لحظة. غزلان صغار، كيف المكان full؟ شوف ما كبر المكان، كذابين قسم بالله انكم كذابين. زين لحظة. Animals exhibit items، شو نقدر نحط لهم؟ سامان. Animal care، صورة shower، عجيب، صورة دش. Nice. هذا شنو نقدر نحطيه؟ Okay اول شيء نقدر نحطي هذا صور قلب. انزين نقدر نحط اول شيء مال الاكل هني. بنحط لهم شو؟ يبالهم grass صح؟ ايوه اتوقع يبالهم حشيش وهالسوالف. وبعد نقدر نحط لهم مكان حق التنظيف. اخس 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 اخس. Animal care. Okay نقدر نحطي لها enrichment. اظني العاب بيكون. Okay هاي العاب هي صح. زين يقولنا حق منو حلو؟ Antelopes، kangaroos. انزين غزلان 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 غيره. Okay هذا اللعبة اللي تناسب الغزلان اول شيء. Okay مجموعة العاب داخل اللعبة صح؟ هاي شكلها حلو، كلاسية تي، very nice. زين هني شو نقدر نحطي لهم؟ نبى اللي هو interaction exhibit decoration. Okay لا نبى شيء حق الناس تقدر تتواصل مع الحيوانات صح؟ شوفوا هذا الباب زجاج تقدرون يطلعون يصورونه. House interaction house. Okay هذا حق الفيلة، مرسوم حق فيل. زين هذا شو؟ حق الغزلان، feeding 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 feeding. خلينا ناكلهم. Okay انا بطلت breeding center الى اخره، الى بطلنا شوي شغلات كالعاده اي لعبه. انزين نقدر نحط لهم، خلينا ناكلهم لحظه، خلينا ناكلهم نشوف شو في اكل. في موز، في حشيش، في تفاح. ابغى تفاح. تعال تعال، ليش ما اقدر اسوي؟ تعال كل باكلك. تعال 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 يا حبيب الشعب، تعال بعيد مسكين صغيرون، تعال حليله والله انه cute. شو قلت لكم؟ زين ابغى اشوفه وهو ياكل. اشكرك والله انك انت قمرهم كلهم. تعال خذ موز، مو بسباله. زين يلا، يعيبك الموز؟ انا شفته يطيح منه، كيف ياكله؟ بعد يوا يعان انت، ما حد عطنك اكل في الحديقه الكتر. شوف واعطينا اكل، اعطينا اكل. زين خلينا نصير نشوف باقي الالعاب. زين صبر، في اف سم كول بقي. اوه يخرب بيته، حسبته بيخمني والله. زين اوه GTA، خلينا نروح GTA mode. GTA حبيب برع ال GTA. واه طط. زين في شيء ثاني احطيه، لحظه لحظه قبل لا اروح. كيف اطلع؟ C. زين Okay exhibit items decoration. شو decoration اقدر احطيه؟ Natural decoration، ما ادري شو هذا. شو هذا؟ مال مقبره شكله. حصى اقدر احطي لهم. تمثال. Wow book. سترس. طبلة. شو يقول طبلة؟ هذا شكله زين. لا زين زين وايد زين. بعد decoration ثاني بنسير حق هني. شو رايكم؟ بنحطي لهم بعد حصى، بعد حصى. okay بس تمام. Exhibit، خلينا نشوف لحظة، اقدر احط شغلات ثانية؟ Adopt new animal. Okay هذا full ما نقدر. Exhibit items، اقدر احط شيء ثاني ولا ما في؟ Full خلاص. لا full. Animal care في مكان؟ Full full والله full. احس بعد يباله يعني. اللعبة ترى حلوة على فكرة، اللعبة يعني ك graphics حلو، بس فنان والله مكانهم. تعالي ال buggy، لحظة بزقره وهو قدامي. اف وابوك يعني واحد ثاني استريا ذاك هني. زين خلنا نسير، خلنا ناخذ لفة. زين الحين وين ندخل الحديقة مالنا؟ وين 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 وين، وين؟ عند 1700 جايين يطالعون هالغزالين. ابى اسوي هني في الوسط مطعم. لحظة وين المطاعم؟ خلنا نفكر لحظة. لازم انزل من سيارة عسب ادق الزوموت. انزين زين خلنا نحط لنا facility، لا concession، concession food entertainment. زين اذا حطينا اكل شو احطي؟ برجر، اكيد برجر يا حبيبي، البرجر مكبره. انزين بمشي برجر عصاير وحول الحديقة. يعني الحين بحط هني اول شيء مطعم، لا اول شيء entertainment حق اليهال. Okay اول شيء entertainment، اول شيء حق اليهال. Lion mascot، balloon shop، candy shop، lemur keeper. ها شو شكله اوه والله فنان صغار، والله احلى ما فيهن الصغار. زين يعني اقدر احطي هذا. زين في upgrade، wait wait upgrade. Okay nice، اقدر اسوي له upgrade. ليش ما اقدر اسوي له upgrade ثاني؟ زين خلنا نسوي له وصلة من هني لين هني، ونسوي له وصلة من هذا يا حبيبي، تعال من هني لين هني. Okay كفو كفو. خلينا نشوف شو سامان. بحطه في الوسط. لحظة. C C C C C. زين بنحطي لنا، قلنا facility صح؟ لا مش facility، restroom، لازم restroom. الله يعزكم حمامات. هذا مكان فنان في الوسط، مرة في الوسط. ايه وايد زين. انا بحط هاي قبل، لان هاي اذا حطيتهم بعدين بتوهق، انا عارف اني بتوهق. Okay زين نسوي شي بالطريقة هاي. Okay nice، very nice. هذا ال restroom. انزين خلينا نحط لهم شو يحتاجون بعد. Facility، restrooms، breeding center، ما اعرف شو يسوي. بعدين بنحطي اكل. شو entertainment اقدر احطي؟ نحن حطينا هاي lemur keeper، نقدر نحطي toy shop. Okay احجامهم مو بنفس الشيء كلهم. هذا بيغير شوي المفاهيم، بس okay بعد okay، لان اذا سويت اكثر بيستوي مزحوم. لا بسوي محل العاب، لا بسوي اكل، بسوي اكل، بسوي مال برجر هني، بسوي مال برجر هني. خله سيده، خله سيده. زين وخلنا okay 4 star zoo. Okay thank you. لحظه اول شيء بسويه واحد من هني سفري باب سريع. لحظه باب ثاني من هني لين هني، وابى بعد باب من هني. اوه لا هذا الباب مشروع سيء، مشروع سيء. انزين الحين بما ان حطينا لهم مطاعم وهالسوالف، طبعا فتحنا افاق ثانيه، انا ما اعرف شو فتحنا. فتحنا breed center، janitor's office، منظف. زين انت انا ما باك في نص الحديقه، اقدر احطيك هني؟ ممكن. ما بحد يجي هني، ما بينشب لي في نص الحياه. Okay. هني احسن شيء، هذا اللي بينظف كل شيء. okay زين، والحين نبى decoration عقب لاحقين عليه، لاحقين. بس بنضيف حيوان ثاني. زين، اللي هو بنضيف لنا اسد. ايش رايك نضيف اسد؟ اسد، نبغى اسد، اسد، اسد. اني اريد اسدا. bears. okay، فتح لنا الاكبر، بعدنا ب7 نجوم. بنحطي اسيد، مش اسد، اسيد. بنحطي هذا هني. بوزع الخدمات شوي. okay، بس الممر ما بوصله في ذاك، لان ذاك توصيل غير رومانسي ابدا. انزين، نبى connect بعد من هني. ابى الناس توصل كل مكان. ابى الشارع. انت لا، انت لا، مو بوصلك انت، لان بحط شيء هني ما اعرف شو بحطه. زين، خلينا نشوف لحظه، خلنا اسير هني، خلنا اسير، خلني عند هذا. okay، خلنا نضيف animals، نتبنى حيوان جديد. نبى اسد، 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 اسد. ايش ياتك؟ هذا اسيوي، West African lion. والله شكله اسد. انت شكلك ما عندك سلط ملط، حتى لحيه ما في. اوه مسكين. اوه كفو اوليفر. انا اقول لكم كيف يمشي مع الوضع. اسود، اسود، الاسود. حطي اسد هني، ونحطي حقه يوميكو لبوتين، ونحطي له هاي ايرين. okay الحين full، مو مشكله. الحين شو بنسوي؟ لازم اسد عنده حريم وايد. شو فيكم؟ العناية بالحيوانات، العناية بالحيوانات. okay، ما نعطيه سمك، لا بنعطيه لحم. اسد، هذا اسد، تستهبل؟ اعطيه سمك. سمك شو؟ دلفين هو. زين صبر. اوه enrichments. اسد شو نحطي له يا اصدقائي؟ لا مو بلعب scratching. ايوه هذا مال حق. ها حق منو؟ ايوه حسيت، شوفوا اقول لكم بيحك شيء، بيضرب شيء الاسد هذا، بيصير يتضارب معاه. انزين، وبنحطي له، نبى بحدائق اكبر، ما ينفع interaction. نبى شيء حق الناس. اسد، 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 كل حد بيصوره صح؟ كل حد بيصور الاسد، انا اعرف اصلا كل حد بيصور الاسد. زين، خلينا نحط ال decoration حق الاسد. اسد، اسد، ما بنحط تمثال خايس. ها شو؟ fresco. لا اسد لازم حصي، اسد لازم حصي وهالسوالف. ها شو شيء ما اعرف شو، بس بحطي اظني الطبلة هاي، ما ادري دقاقة ولا اسد، المهم ما علينا. زين زين، natural natural ما ينفع حق الاسد. ليش هذا الكترة؟ ما في غيرهم بس 3. okay حلوين. لحظة، room اكل الاسد؟ لا مو room اكله، شو اسد هذا بيقضم ايدي والله. هني وين يصورونه صح؟ تعال، كيف يصورون؟ control. لحظة. okay لازم اوظف janitor. لحظة عشان حد ينظف الحديقة. في النهاية ارباب. Janitors كانوا هني. زين، repair staff موظفين، hire باريس اسمك كشرة، اكسل دارل. ما عندنا الحين. مندر مانجوس، هذا اسمه حلو مانجوس. هذا الحين كان اسم انشان في وركرافت. hire وظفناك fully trained كفو. زين، ما نوظف واحد ثاني بعد، خلينا نوظف واحد ثاني، خلينا نوظف اثنين. داريل ماندر جون مندر، تعال يا مندر، منذر يعني. زين، نحتاج بعد. Okay بنحط 3 نجوم، 3 على اساس انه يتمشون. اعطاني نجوم، nice. Zoo keep center. انزين، هاي السوالف كخدمات انا بسوي لها اول شيء في الحديقة. بس zoo keep center خلينا نشوف شكله اول شيء. Facility كان هني zoo keep center، شكله حلو. هي احس ان هذا للعناية بالحديقة صح؟ فبيكون okay لو هو في الوسط، يعني بيكون حلو لو هو في الوسط، بيكون شيء زين. فخلنا نحطيه هذا في الوسط. okay، بالطريقة هاي. الموظفين اللي داخل هم اللي بيهتمون في الحديقة في نهاية اليوم، فلازم اكون انسان محترم معاهم واحطيهم مكان استراتيجي. زين، انا خليت مكان صغير فاضي، اروح احط فيه شيء صغيرون. wait، restrooms، لا، نبغى concession، entertainment. عندي واحد هذا والله حلو، يقول لي شو عندي شو ما عندي. يستوي مكانك؟ لا، عندي هذا ما يستوي مكانه. اظني توهقت انا. ما يستوي مكانك، لا. و soft drinks، stand. انت هالكبر ليش؟ ليش ما اقدر احط هاي عند الحدائق؟ ليش؟ انا مش عايبني الموضوع هذا ترى. زين، مو مشكلة، مو مشكلة، خل تشوف. اظن هاي يبغى موظفين، staff hire. بوبي، بوبي، لا، انت نبغى ثلاث نجوم عاد، خلاص شيله. الحريم، الحريم احسن يهتمون في الحيوانات، افضل من الريايل احسهم. كاثي، هلا كاثي، هلا ابوي. زين، ليش ما يرون وجهها؟ زين، انا بعد شو بوظفها على رقبته يعني؟ بس ما هذا بعد. كاثي شيله. هذا اللي عندي اثنين staff، بعد نوظف وحده. ميشيل، هلا ابوي. عناية بالحيوانات، اسمحوا لي، بنات، بنات food يحبن حيوانات. نحن الشباب بخبركم ماضيكم متصفعون قطاو في الفريج. خلينا نسوي upgrade. والله حلو ال upgrade، شيء طيب. اقدر اسوي هنا upgrade كلهن؟ yes، بس ال upgrade شيء يعطيني ما اعرف ترى. ما في لها upgrade. upgrade حق هاي الخدمات بس. restroom، yes، upgrade. حمامات شو upgrade بيكون فيها يعني؟ هاي المرة مسوي لنا upgrade يا حبيبي. بس والله اللعبة حلوة ترى. صبر، خلينا نصير نشوف المكان وين. باقي المينون، تعال باقي المينون. انا سمعت تو خمس، هذا هو. تعال روح GTA، روح. تا. انتوا ليش تتمشون هنا؟ ها، هذا اللي وظفته، انا اللي وظفتهم شباب. شكرا. تعال تعال تعال، انا اللي وظفتهم شباب. والله اول ما شافني قام ينظف النصاب، او انه يسوي عمره تعبان. والله انك حرامي نصاب، نصاب كبير. يستوي انزل هني؟ see، انزل لحظة. ما يصير ادخل؟ مسخت عادة صح؟ okay، بس فنان المكان. خلينا نصير نشوف المطاعم، نشوف المطاعم. هذا وين؟ الاسد. هلا ابوي، هلا. والله ما في حاجز، والله لو هاي ينطون الصوب الثاني تسوي حفلة شوارما يعني. انزين، والله حلو كيف موصولات، بس الفراغات اللي في الوسط ما تعجبني يعني. لو كانوا عاطيني شوي حرية اكثر. ها شو؟ ها مدخل حديقة. wait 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 wait، هذا وين مال janitors اللي ينظفون؟ كيف بيتهم حلو؟ والله كترة جراج، جراج مو بيت. تا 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 تا. كني قاعد هاي الحين. خل سوالف okay، اسف، خلاص. تعال تعال هني. هذا ليش اعطينا ظهره؟ ندخل بالعكس. والله تعبان ترى انا محاطنه بشكل كئيب يعني. شو وضعهم هايل؟ okay، لحظة خلينا نشوف، خلينا ننزل من البقي. شوف هني يعطينا معلومات. ping right، والحين ping coverage entertainment F. اوف اوف اوف، 200 200. X نغير صح؟ animal 200 200. سعادة الحيوان. هاي ليش مش سعيدين وايد؟ ليش؟ شغل واحد محقق كونان وين صار؟ خلينا نستكشف ليش. تعال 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 تعال. interact. نسيت animals، view animals. okay، الحين عندك shift اكل. ليش يعانين؟ عندكم feeding station ولا مش؟ okay، animal care. خلينا نسوي upgrade. Yes، يمكن يتعدل حالهم. خلينا نشوف هذا animals، view animals. Okay احسن. يبغانا نسبحهم، مكان يتسبحون. ليش ها شو ياكل يعني؟ ما ياكل نفسه؟ لا، لازم يبغى استكشاف الوضع. ايوه يا جماعة الخير، هاي كانت حلقتنا لليوم، حديقة الحيوانات والغزلان العربية. فلا تنسون اذا عجبتكم الحلقة دقوا عليها like، سووا الامور الطيبة، خلونا نكمل السلسلة. ما بتكون سلسلة طويلة، هاي ظريفة من 10 حلقات بالكثير بتكون. وبكرة ان شاء الله بيكون Tropico 5، واللي بعده باذن الله Cities Skylines، باقي الالعاب بتكون مستمرة باذن الله. فنشوفكم ان شاء الله على خير. مشكورين على الزياره، مشكورين على متابعه الفيديو الاخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.